اي متى تعرفتوا على بعض؟ وين وكيف؟ بحب اعرف. okay، بدك انت تقول ولا انا؟ اذا نفس الخبرية حيلا حدا. بس شفت هالشتله، طول وعرض وشقار وعيون زرق. مو على الصبح قول bonjour، اي bonjour بعد ما قلع نهار. انت مستفزة على فكرة. لانه حلو. خلص بدي احكي اللي بدي اياه. جوني منومه ومن نوفي هو عم بحكي. ايامات هيك. ايه ايه. بيجي انا عم شيله، جوني بقى له جوني بقى انا ماني نايم، ماني نايم، انا ماني نايم. هي بتشنخر. طيب okay، رح افضحك عن سوبرمان، رح افضحك. المهم غير الحديث. طيب كاتبين لي سؤال هون، ما بعرف ليش كاتبين شو قصة سوبرمان. بيروح بيجيب المنشفة بيعمل تتران wow.